عسلامة. اليوم باش نحكي لكم على reading challenge اللي احنا نحبوه. واللي هو اسمه The Black November. The Black November هذايا هو challenge qui a été lancé par Séverine، عنده معناها أعوام، وهو معناها tourne autour du thriller. دونك التشالنج هذايا فيه 5 كونسيني اللي كل عام يتبدلوا، و on respecte معناها on choisit des livres qui respectent les consignes هذوما. دونك احنا باش نقولوا لكم à chaque fois une consigne والكتب اللي احنا اخترناهم باش نقراوهم. ومن بعديك باش نحاولوا نعطيكم d'autres propositions de livres اللي هما ils respectent les consignes هذوما. اوكي باهي عندنا الكونسيني الاولى اللي هي من لو بروميير حتى لو 8 نوفمبر، اللي هي lire un auteur de thriller jamais lu. الكتاب اللي انا اخترته واللي بعد اكتشفت اللي درس اخترته اللي هو ابوكريف دو روني مانزور. دونك انا اوتور اول مره باش نقرا له، دونك فوالا. انا لوتور اللي اول مره باش نقرا له اخترت كليف كتب ابوكريف اللي هو اخترت الحاجه اخرى زاده طبعا من بعد في لي كونسيني نعرفه. وباش نقرا فيسير الموهايدر و بروفيلوز دو ستيفان بورغوا. جست انا باش نعمل اضافه صغيره. هو خاطر انا اخترت كتب اللي هذوكم قلت باش نقراهم، اما اذا كان سنا با مارشي معناها وما عجبونيش الكتب نجم نبدل. دونك عملت هكا اون سورت نتاع بلان بي. دونك البلان بي نتاع الكونسيني هذايا سسخا نيكروبوليس الابير ليبرمان. دونك فوالا هكا فيه بلوتو هو كتاب الانوتور اللي انا ما نعرفوش واول مره باش نقرا له. باهي دونك هذه سيتي لا بروميير كونسيني. La deuxième consigne اللي هي من le 9 حتى le 15 اللي هي lire un thriller dont la couverture évoque la forêt. الكتاب اللي انا اخترته باش نقراه سسخا فيسير الموهايدر اللي هو في الكوفرتور نتاعو تو سامبلومون ايفوك لا فوري، واللي هو زاد اختارته درا. دونك جست باش نحكي لكم معناها انكدوت في الفازه هذه اللي راهو انا ودرا كل واحده فينا اختارت الكتب وحدها. معناها مش جينا قلنا نتاع هيا باش نختاروا الكتب نتاع بلاك نوفمبر، كل واحده باش تختارت كتباتها ودرا شنو بعد نلقاو رواحنا اللي احنا بريسك اخترنا نفس الكتب معناها. دونك هاكا ساسخا معناها ريدينغ تشالنج وبادي ريدينغ معناها. باهي شنو من بعد لا كونسيني الاخرى؟ جست باش نعمل اضافه معناها زاده في الكونسيني هذا اللي البلان بي بتاعي سسخا الكتاب نتاع كارين جبال اسمه شيان دو سان اللي هو الكوفرتور ايفوك لا فوري. باهي la troisième consigne اللي هي من le 16 le 22 novembre lire un thriller dont la thématique tourne autour de l'enfant. انا اخترت l'enfant des cimetières de Sir Cédric. انا اخترت ميزيريري دو غرانجي على خاطر كي شريت الكتاب بقيت نتفكر اللي مكتوب من التالي في الكاتريم دو كوفرتور معناها ce sont des enfants ils ont la pureté des diamants les plus parfaits, aucune ombre, aucune inclusion, aucune faille, mais leur pureté est celle du mal. Donc خلينا نشوفوا نتعرف على les enfants. باهي دونك la quatrième consigne اللي هي من 23 le 30 lire un polar historique. انا le polar historique هو زاد apocryphe اخترته على خاطر معناها يجمع بينات لي دو كونسيني هذوكم. والبلان بي ça sera le silence de la ville blanche اللي هو un thriller espagnol. لوتريس اسمها ايفا غارسيا، اسمها طويل شديد ومخروب شديد كان ايفا غارسيا بعد الباقي الله غالب معناها اكاو هذاك حد جاي اكاو. وانا تفرجت في الفيلم والفيلم عجبني، دونك كي لقيت اللي هما عملوا تراديكسيون قلت نجرب نقراه. انا باش نقرا ابوكريف على خاطر حكيت لي عليه سونيا، وملي حكيت لي عليه سونيا وانا نستنى وقتاش باش نقراه
من بعد جي اكتوبر روس دونك تلهيت في لي ليكتور نتاع الروسيان اوثرز معناها ومن بعد كي شفت البلاك نوفمبر وشفت لي كونسيني معناها قلت هكا هاو سي بون ابوكريف دونك سورا هو لو ثريلر اللي لو بولار هيستوريك لو بولار هيستوريك فوالا بي دونك فما اون كونسيني اللي هي لا سانكيام كونسيني اللي هي فالابل بور تو لو موا واللي هي تحاول انك تقرا معناها دي ثريلر اللي التيتر نتاعهم فيه ان سول مو تحاول انك تقرا معناها لو ماكسيموم فوالا دونك احنا ديجا كان لاحظتوا فما برشا دي ثريلر اخترناهم في لي كونسيني اللي حكينا عليهم قبل اللي هما فيهم تيتر نتاعهم فيه ان سول مو كيما انا براتيكمون اللي اخترتهم الكل ان سول مو معناها ميزيريري فيسير وبروفيلوز apocryphe. Voilà, un apocryphe, Necropolis, شو اسمها viscère. Voilà, هذوما معناها un seul mot. Donc ان شاء الله نقراهم ان شاء الله ناخذ نكملهم. انا اخترت 4 نورمالمون نجم نقراهم 4 معناها دي ثريلر سافا اي سورتو اللي معناها هذوما بلاس مكتوبات اللي عندي مدى نحب نقراهم سورتو غرانجي وابوكريف اي دونك فوالا واحد يفرغ شويه البال نتاعو معناها ديما انا البلاك نوفمبر يعاوني اني انا نتخلص من الكتب اللي عندهم برشا وما يستناو معناها وانا سورتو انا متحمست له ياسر السنه على خاطرني سنه بالحق جي با لو اسي دو ثريلر حتى انا دونك حسيت روحي عندي هكا ان سيغتان مونك وجاي مع بلاك نوفمبر دونك نورمالمون عندي اسي دينيرجي باش اني نقراهم الكتبات دونك نعطيكم كلكو سوجيستيون باهي فما الكونسيني هذيك اللي قلنا عليها نتاع اللي ثريلر اللي تيتر نتاعو في ان سول مو فما برشا دي ثريلر هذه من اسهل لي كونسيني فما باغ اكزومبل فرانك تيليي عنده برشا كتب اللي فيهم ان سول مو سوا دي وان شوت كيما بازل كيما ريفي سوا كتب كيما فيرتيج كيما فراكتور سوا كتب اللي تابعين لا سيري شاركو ولوسي كيما شاركو كيما غاتاكا اتوكا بانديميا اونغور لوكا برشا حسيلو معناها فوالا هذوما اللي توا نتفكرهم نتفكر الغرانجي عنده ميزيريري وعنده لونتانو وفهم برشا فهم برشا هذه فوالا كيما قلت لكم من اسهل لي كونسيني بالنسبه للثريلر اللي الكوفرتور نتاعهم ايفوك لا فوري فما 19 زاد نتاع سامي ان سول مو اي وانا محضرته شفت دونك فما 19 نتاع سامي اللي هو ان سول مو وينجم يكون زاده مانيش مثبته ان ثريلر هيستوريك اي حتى انا ما نعرفش اسكو هيستوريك او الا ايزوتيريك الاكثريه اي اما مثالش هكا زوز هاكا حتى اذا كان هو ماهوش ثريلر هيستوريك تنجموا تحطوه في ان سول مو معناها بالنسبه للكونسيني اللي فيها دي ثريلر اللي الكوفرتور نتاعهم ايفوك لا فوري فما لا فوري دي زومبر تاع تيليي شنو فما اخر فما لو كري دو نيكولا بوغلي فما كتاب نتاع بريجيت اوبير اللي انا نحبها برشا واللي انا كنت باش نقراه معناها بعد ديك جو بريفيري اني نختار كتاب اللي فيه ان تيتر ان سول مو اللي هو لا مور دي نيج فيه فوري في الكوفرتور فما برشا اخرين معناها انا هذوما توا اللي جاو في بالي فما كتاب اسمه 5 دوا سو لا نيج تاع جاك حاجه ما نتفكرش لقبه بالكدا الكوفرتور اسم مزيانه قاعد نتفكر الكوفرتور بي هذوما في الفوري بالنسبه لي ثريلر كي ايفوك لي زانفان لو شوشوتور كاليزي اي فما لو سون دي زانج نتاع سامي هاكا معناها تقراو الكتاب الاول نتاع التريلوجي وبعد تعدل الكتاب الثاني
معناها منظمين. فما enfant 44 زاده لي غانوتور دو ثريلر جامي لو هذوكم انتوما معناها شوفوا عليهم لي زوتور اللي ما قريتو لهمش. دونك ان بولار هيستوريك هذيك الكونسيني اللي قعدت. انا الحق ما قريتش دي بولار هيستوريك برشا معناها دونك ما نعرفش. ظهر لي نجمو نقولوا لو سيكري دي بارسيد un thriller historique. Donc voilà, هكا معناها تلقاو روحكم قريتوا لا تريلوجي دو كارتاج في التشالنج. معناها كل مره كونسيني تقراو فيها كتاب. جاوكم باهي. فما الكتاب نتاع اندري داسون هذاك اللي انت اندري داسون زاد عنده برشا كتبات ان سول مو. نتفكر انا بيتي وهيبوثيرمي. انا علاش تفكرته اي فما الكتاب اللي انت قريته اوبيراسيون نابوليون بما انك انت تحكي لي الكتب اللي انت قريته اي نتصور إلسانسكري في البولار هيستوريك. اي فيها يحكي على ليبوك نازي والفازات هذوك هكا هاو. دونك نورمالمون هذوما هما لي ليكتور نتاعنا للبلاك نوفمبر. ان شاء الله نكونوا على قد كلمتنا ونقراوهم وهذوما هما لي بروبوزيسيون زاد نورمالمون. ان شاء الله نطلعوا فدناكم في حاجه. نشجع برشا العباد اللي ما تقراش ثريلر انها هي تحاول معناها تجرب تقرا في ذا بلاك نوفمبر. علاش لا يكون هو لوكازيون معناها بور لاكيل اللي انتم فو ديكوفري دي ثريلر وبالكشي تخطف وكان ما خطفتش مش مشكل معناها هكا طومبي. دونك فوالا قولوا لنا شنو الكتب اللي اخترتوهم للتشالنج وفوالا معناها هابي ريدينغ. باي باي. باي باي.